بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم من جديد في قناة مدرستي في درس جديد. درس اليوم سيتناول تمرينا في درس الاتصال، مستوى البكالوريا، علوم تجريبية وعلوم فيزيائية وعلوم الحياة والأرض، كذلك العلوم التكنولوجية أو العلوم الزراعية. إذن المستوى البكالوريا علوم بجميع شعابها. إذن سنتناول اتصال دالة معرفة بمجالات، اتصال دالة معرفة على مجالات في نقطة. En français, on dit la continuité d'une fonction définie par intervalle en un point. Nous allons étudier la continuité d'une fonction en un point, telle que cette fonction-là est définie par intervalle. C'est-à-dire il a plusieurs formes. يعني أن هذه الدالة معرفة على مجالات، على كل مجال تتخذ شكلا معينا. مثلا soit j'ai la fonction définie par g de x égale 4 facteur de racine carrée de x plus 1 moins 1 sur x. Si x est positif strictement, g de x égale la sinus de 2x sur x. Si x est inférieur strictement à 0, et g de 0 égale à 2. إذن هذه الدالة G معرفة على المجال X أكبر من صفر، يعني مجال الأعداد الموجبة قطعا بهذا الشكل، ومعرفة على الأعداد السالبة قطعا، على مجال الأعداد السالبة قطعا، يعني R ناقص نجمة بهذه الطريقة، بهذا الشكل. هذا الشكل مختلف عن هذا الشكل. ثم صورة صفر هي 2، لأن الصفر لا تدخل هنا ولا تدخل هنا، لأن لدينا أصغر قطعا ولدينا أكبر قطعا. إذن التمرين فيه سؤالين. السؤال الأول: montrer que f est continu à droite de 0. Et la deuxième question: est-ce que g est continu en 0. إذن سنحاول أن نجيب على هذين السؤالين. إذن حاولوا كتابة شكل G في أوراقكم، ثم ابدأوا بالسؤال الأول. بينوا بأن G متصلة على يمين صفر. ثم السؤال الثاني: هل G متصلة في صفر. إذن بعد قليل سنقوم بالتصحيح. إذن حاولوا أن توقفوا الفيديو ثم ابحثوا عن الحل، وبعد ذلك ارجعوا لمتابعة التصحيح. إذن سنعود بعد قليل. إذن مرحبا بالجميع، مرحبا بزوارنا الجدد في القناة. من كان جديدا على القناة نرحب به ونتمنى أن يكون مشتركا في القناة بالضغط على الزر الأحمر تحت الفيديو، كذلك الضغط على زر الجرس لكي يصلكم كل جديد. ولا تنسوا تشجيعنا بالضغط على زر لايك لكي نستمر في رفع الفيديوهات المفيدة لكم. ومرحبا بأسئلتكم وتعليقاتكم. إذا نبدأ على بركة الله. montrer que f est continu à droite de 0، يعني بين أن الدالة f أو الدالة g، عفوا الدالة g هنا، الدالة g متصلة على اليمين في صفر. إذا لكي نبين بأن g متصلة على اليمين في صفر، يجب أن نحسب نهايتها على يمين صفر، إذا وجدناها تساوي ج لصفر فإنها متصلة، وإذا وجدناها مختلفة على ج لصفر فإنها غير متصلة على اليمين في صفر. إذا السؤال الأول نكتب ونحسب نهاية ج لإكس عندما يؤول إكس إلى صفر زائد تساوي نهاية إكس يؤول إلى صفر زائد، ثم نكتب تعبير جي لإكس 4 عامل لجذر مربع إكس زائد 1 ناقص 1 على إكس. إذا عوضنا إكس بصفر هنا نحصل على 1 جذر مربع 1 ناقص 1. إذن 1 ناقص 1 صفر، صفر في 4 صفر،
مقسوم على صفر، شكل غير محدد، لا يمكن أن نحسب صفر على صفر، وبالتالي سنحاول تغيير هذا الشكل لكي يكون محددا. لاحظوا أن لدينا هنا جدر مربع وهنا ناقص واحد، يمكن أن نضرب بالمرافق لكي نزيل الجدر المربع. إذا نكتب يساوي هذا العدد 4 عدد ثابت يمكن إخراجه خارج النهاية، فنكتب 4 نهاية جدر مربع x زائد واحد ناقص واحد على x، ثم نضرب البسط والمقام في المرافق، جدر مربع x زائد واحد زائد واحد. إذا نضرب في مرافق البسط x زائد واحد زائد واحد، لدينا a ناقص b، مرافقه هو a زائد b. إذا النهاية في صفر زائد يساوي 4 نهاية x يؤول إلى صفر زائد. إذا لدينا هنا a ناقص b عامل a زائد b، هذه متطابقة هامة ثالثة يساوي a أس 2 ناقص b أس 2. إذا جدر مربع x زائد واحد أس 2 يساوي x زائد واحد، ناقص واحد أس 2 يساوي واحد، فنحصل على x زائد واحد ناقص واحد في البسط وفي المقام. لدينا x عامل لجدر مربع x زائد واحد زائد واحد، ثم نبسط. إذا 4 مضروبة في نهاية x يؤول إلى صفر زائد x زائد واحد ناقص واحد يساوي x على x عامل لي جدر مربع x زائد واحد زائد واحد. إذا نبسط هنا واحد ناقص واحد صفر زائد x يساوي x، ثم x على x هنا نختزل ب x فيتبقى لدينا واحد. إذا 4 نهاية واحد على جدر مربع x زائد واحد زائد واحد، x يؤول إلى صفر زائد. في هذه المرحلة يمكن أن نعوض بصفر. صفر زائد واحد هنا كم يساوي؟ يساوي واحد، جدر مربع واحد يساوي واحد، إذا واحد زائد واحد في المقام وواحد في البسط. إذا نهاية هذه الدالة واحد على واحد زائد واحد يعني واحد على اثنان، إذا يساوي 4 في واحد على اثنان. 4 في واحد على اثنان تساوي 4 على اثنان تساوي اثنان. هنا حصلنا على النهاية في صفر زائد، يعني نهاية جيل x على اليمين. إذا نكتب donc la limite x tend vers 0 plus de g de x égale à 2. Et on a g de x, g de 0 égale à quoi? G de 0 égale à 2. C'est la même chose, donc la limite x tend vers 0 plus de g de x égale g de 0. Ce qui implique que g continue à droite de 0. D'où g continue à droite de 0. إذن وجدنا بأن النهاية على اليمين في صفر تساوي جي لصفر، وبالتالي جي متصلة على اليمين في صفر. جي متصلة على يمين صفر، جي متصلة على يمين العدد صفر. إذن بهذا نكون قد أجبنا على السؤال الأول. السؤال الثاني يقول est-ce que G continue en 0. إذا نعلم حسب السؤال الأول بأنها متصلة على يمين صفر. الآن لكي تكون متصلة يجب أن تكون متصلة على اليسار. إذا سندرس الاتصال على اليسار، لهذا سنقوم بحساب نهاية G، la limite de G de X، نهاية G ل X إذا كان X يؤول إلى صفر ناقص يعني على اليسار.
إذا نكتب on a la limite de g de x lorsque x tend vers 0 moins égale la limite و g ل x على اليمين تساوي أو على اليسار تساوي سينوس 2 x على x سينوس 2 x على x إذا كان x يؤول إلى صفر ناقص. إذا عوضنا هنا سنحصل على سينوس صفر على صفر. إذا صفر على صفر غير شكل غير محدد، لكن نعلم النهاية معروف، هناك نهاية اعتيادية معروفة. On sait que la limite quand t tend vers 0 de sinus de t sur t égale à 1. نعرف هذه النهاية الاعتيادية. نهاية سينوس t على t تساوي 1 إذا كان t يؤول إلى صفر. إذا سنحاول أن نستعمل هذه النهاية هنا. لدينا سينوس 2x على x، لدينا 2x في البسط، إذا يجب أن تكون لدينا 2x في المقام. إذا سنضع on pose نضع t يساوي 2x، يعني x يساوي كم؟ x يساوي t على 2. إذا سنعوض في إذا كانت t تؤول إلى صفر، هذا يعني بأن x تؤول إلى صفر. إذا هناك تكافؤ بين t تؤول إلى صفر و x يؤول إلى صفر. إذا سنعوض هنا، إذا نهاية donc la limite quand x tend vers 0 moins de g de x égale la limite quand t tend vers 0 moins. الآن سنعوض bt سينوس 2x يساوي t، إذا سينوس t على x يساوي t على 2. هنا عوضنا x bt، قمنا بتغيير المتغير. إذا يساوي، لدينا هنا t على 2 في المقام. إذا نبسط t تؤول إلى صفر موان. إذا سينوس t مقسوم على سينوس t مضروبة في 2 على t، مضروبة في 2 على t في مقلوب المقام. سينوس t مضروبة في مقلوب المقام. إذا نحصل على نهاية t تؤول إلى صفر موان. لدينا هنا 2، إذا سينوس t على t مضروبة في 2. نقوم بإخراج 2 لأنه عدد ثابت خارج النهاية. إذا 2 ليميت دو سينوس t sur t x t tend vers 0 moins. سينوس t على t رأينا بأنها تساوي 1، نهايتها تساوي 1 في صفر. إذا 2 في 1 تساوي 2. إذا النهاية على اليسار la limite de g de x tend vers 0 moins est égale à 2 et 2 égale à g de 0. ماذا يعني هذا؟ يعني أن g متصلة على donc g est continu à gauche de 0. Donc g est continu à gauche de 0. Donc, d'après la première question, G continue en 0 plus. Et donc, d'après la deuxième question, on a démontré que G est continu en 0 moins. Donc G est continu en 0. أو يمكن أن نكتب هكذا la limite de g de x tend vers 0 moins égale la limite de g de x tend vers 0 plus égale à g de 0. إذا النهاية على اليمين تساوي النهاية على اليسار، تساوي صورة صفر، وبالتالي la limite quand x tend vers 0 de g de x égale à g de 0.
Donc G continue en 0. إذا لكي نبين بأن G متصلة على يمين متصلة في نقطة، يجب أن نبين بأنها متصلة على اليمين ومتصلة كذلك على اليسار. إذا كان شكلها مختلفا على اليمين أو على اليسار في هذه النقطة، يعني إذا كانت G معرفة بمجالات. إذا نكون قد أنهينا هذا التمرين. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس لكي يصلكم كل جديد، ونتمنى لكم التوفيق في دراستكم، وتشجعونا بالضغط على زر لايك، ومرحبا بأسئلتكم وتعليقاتكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.